للسوقية راح تطوع، فقبله عنده هاي التشيتشي مال يوشوش. القديمة، لا ما يوشوش، لا مع احترامنا لهم. تطوع قبلوه، قال له النائب ضابط، قال له ما دام عندك هاي، قال له وشني هاي شبيه يعني شكو يعني اذا قلت هاي الشكل، قال له بابا لا تحكي، انا راح اخليك مكان ما بيحكي. جندي، لا جندي زين على الساتر، اذا جوك اربع اعداء شو تسوي؟ قال انتم تعطوني مسدس؟ قال له اي مسدس، قال له العب بهم لعب، شيل القضيه، مسدس فيه 13 طلقه، قال له زين اذا جوك 40؟ قال له ايه وهم 30 اليمين اخبزهم خبز، قال له جوك 100؟ قال له اصعد على البيك شي سيدي وابوهم احرقه، قال له جوك 1000؟ قال له الدبابه، قال له جوك 3000؟ قال له سيدي بس انا بالجيش.